هتجنن لما شفتك على الزراعي افتكرتك شيرين. قوليلي انت جبت الفستان ده ازاي؟ دي حكايه يا اشرف، حكايه. تتصور تتصور كانت عايزه تهرب وتودينا في داهيه. هجيبك يا بنت لا بنسى، هجيبك. تعالي من هو، رايحه فين يا شيرين هاني؟ عايزه تودينا في داهيه؟ معقوله حتى انت معاهم؟ ولا كنت. خش قدامي، خش قدامي. اسمعي يا هنا ارجوكي، خدي كل حاجه، خد اي حاجه انتوا عايزينها، بس سيبونا اروح. هناخد كل حاجه من غير ما تقولي. خش قدامي، قدامي. فين؟ اهلا. قدامي. حرام عليكم. اهلا. قدامي. ولا واحد فيني ولا واحد فيني. قدامي. احلى حنان في البرنجان. العب. ما تشرب اشرب بيه، اشرب. ما قلناش هنعمل ايه بقى بعد كده في مدام شيرين. شيرين؟ شيرين لازم نقتلها. شيرين الله، اشرب بيه. مالك؟ لا لا كويس يا سلطان. لو النبي انت كويس، انت حلو. عشرة. يلا بينا. فوتك بعد. وقفت ليه؟ سرحان في ايه؟ مش عارف. انا مش مرتاح. من ناحيه ايه؟ من ناحيه اشرف اللي سلم الفلوس ورجع بعد ما وصلت مدام شيرين. ده في حاجه تانية كمان، اشرف سلم الفلوس في مكان غير اللي احنا سمعناه في التسجيل. لا دي حاجه، بس في حاجه تانية حصلت انا مش مرتاح لها. هي ايه؟ انا بعد ما عاتبته على الغلطه اللي عملها، وبعد ما هددته من ناحيه سلطان، وصل شوكت بيه، وفجاه وهي في حضنه اغمى عليها من غير سابق انذار. انت فاكر البنت اللي كانت في معهد التجميل؟ البنت بتاعت التجميل، بتاعت التجميل. ايوه، حنان زكي. حنان زكي. بس دي سابت المحل دلوقتي كده. فين؟ راجع الفيلا تاني. طب يا سيدي، شكرا. يا سلام يا سلطان، كنت خايفه ان اشرف يحس بحاجه. يحس بايه يا عبيطه؟ وبعدين عارفه لو كنت انا حسيت اي لحظه ان هو هيكشفنا وحس باي حاجه كنت قتلته. للدرجه دي يا حبيبي؟ ياه، واكتر من الدرجه دي. خلاص قرفت بقى من الفقر، عايزين نقب على وش الدنيا ونعيش. وبعدين عشان خاطر عيونك انا اعمل اي حاجه في الدنيا. يا حبيبي يا سلطان. Thank you.
هنعمل ايه في مدام شيرين؟ شيرين لازم نقتلها. شيرين نقتلها. ايه مالك؟ لا مفيش سلطانة. لا كويس. ريحوا اشرف. اصحى يا اشرف اصحى. اسامة تعالى بسرعة. فين مدام شيرين؟ انت فين مدام شيرين؟ انت فين مدام شيرين؟ هقول لك كل حاجة. خدوه قوم معايا معايا. مفيش حد بيرد يا اشرف. سيارة واحد تنادي، سيارة واحد تنادي. سيارة اتنين اسمعك، سيارة اتنين اسمعك. بلغ الاشارة. مفيش حد بيرد لغاية دلوقتي هناك. يمكن التليفون عطلان يا فندم. اطلع. اطلع بسرعة. انا هاخد اشرف وهطلع الوكر. انت هتكون ورايا ومعاك العساكر وباقي القوة تحاصر المكان. حاضر يا فندم. اعملوا حصار للمكان. واي مقاومة اضربوا في المليان. حاضر. تعال وراي. طمني يا مدام، احنا قبضنا عليه وهياخد جزاؤه. بس هدي نفسك. اهدى ازاي؟ انا مش هدى، مش هدى لغايه ما اشوف رقبته متعلقه على المشنقه قدامي. فعلا يا اشرف، انت تستاهل الشنه، لانك ما قدرتش مدام شيرين اللي حبيتك، واخترت واحده عايزه تخلص منك ومن غيرك وتعيش نفسها وبس. المهم يا فندم انكم تقبضوا عليها هي والكمان سلطان. ما ده اللي هيحصل قدامك دلوقتي حالا وباسرع ما يمكن. هو ده اللي هيريحني. وقبض على مدام شيرين، قصدي مدام حنان. فين شيرين؟ وفين الفلوس؟ طمني مش هيهرب. ما قلتليش فين مدام شيرين؟ فين الفلوس؟ شيرين مع سلطان. وقف يا اشرف، وقف. اضرب المليان. من ورا ورا.
علم نفسك يا سلطان، المكان محاصر، ارمي سلاحك. اسمع يا حاج الصابت، اي حركة هعدلها. بقولك ايه، سلطان ما بيتهددش، انا هاخدها واروح على العربية. اي حد هيعترض طريقي هقتلها فورا. غطوني. الحمد لله يا علاء بيه، لقينا شيرين مع سلطان الكلب. وهي فين دلوقتي؟ مع اسامه بيه في العربيه. قبضتوا على اشرف؟ اشرف هندي مات في حادث على الطريق. مات؟ خدها على الوكس. حاضر. انا مش عارف ازاي اشكرك يا علاء بيه، انا متشكر قوي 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 قوي. عن اذنك يا فندم. مع السلامه. الله يسلمك. في ايه يا اسامه؟ لقيتوا الفلوس؟ ايوه يا فندم، بس عايز اعرف حاجه، انت ازاي عرفت انها مش مدام شيرين؟ انت اللي اديت المفتاح يا اسامه. ازاي يا فندم؟ يعني المفروض ان ضوافر مدام شيرين لازم يكون لونها لون الازازه دي، فض يعني. حنان كل اللي عملته انها عملت قناع على هيئه وش مدام شيرين وقلدت صوتها، لكن لما دخلت عليها وبصيت على ايديها لاحظت ان لون ضوافرها احمر. يا علاء بيه، يا علاء بيه الحقني، اشرف معاه رشاش حياتي وشيرين. ايه؟ الحقوني الحقوني. ما موتش يا شيرين، وانا مش هموت غير لما اتمتع. ايوه اشرف، اعقل يا اشرف، اعقل. انا بحبك يا اشرف. ليه كده يا اشرف؟ حرام عليك. اي حد هيقرب من هنا هقتله على طول. اعقل يا اشرف، انا بحبك يا اشرف. انزلي يا شيرين، انزلي لحبيبك اشرف. حبيبك تعالي، انا اشرف حبيبك. اوعى تخافي مني، انا عمري ما هفكر اني اقتلك ابدا، ده انا بحبك. انا
كل اللي كنت عايزه نعيش ابقى غني زي وزي ابوك. ايوه انا عملت كل ده عشان الفلوس. الفلوس ارمي الساحة يا اشرف.